بعضنا كالحبر وبعضنا بعضنا كالحبر، بعضنا نايم. البس والحقني. بعضنا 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 كالحبر، بعضنا كالحبر وبعضنا مش حافظ كالورق. وين مش حافظ؟ كل هذا مش حافظ؟ ليش مش حافظ؟ هلا الناس لا تتركني وحيدا، ابوس ايدك استفيق، وجهك ليش مصفرن؟ اشرب مي بالريق، شكله الظاهر اني حطيت نفسي بموقف سخيف، وضروري ان اتصرف بس ماليش عهالسواليف. اول شي لازم اشيك له نفسه، واذا كان ما عم بسمعه اطلب لي الاسعاف. لازم اسمع النبض، ضروري يشتغل القلب، مسكين لسه شاب ما بيستاهل هالقد، مش رح احط امي يا حل عني. أهلا وسهلا فيك، شرفتنا ويسامحك عهالعملة. في ناس.